النهارده هنروح لواحد من الثريفت ستورز اللي انا بحبهم. يلا بينا. الثريفت ستور هنا بيكون عباره عن مكان بيتباع فيه حاجات كتير قوي الناس بتتبرع بيها، زي الهدوم، الجزم، وحاجات تانية كتير هنشوفها مع بعض. هو نفس فكره الوكاله عندنا، بس الفرق ان انت هتلاقي كل حاجه ممكن تتخيلها، زي البيانو التحفه ده، مكتب، ممكن تسريحه زي دي، او نيش وهمي ب $65 بس. كل حاجه عليها ستيكر بلون مختلف، عليه السعر، وهقول لكم بعدين ليه. كنبه الجلد اللي قدامنا دي استعمال طبيب، واللي هيخمن سعرها يجي يقعد جنبي يتحسر عشان ما كانش ينفع انقلها بالعربيه. سترولرز وحاجات ليها علاقه بالرضع والعاب اطفال. اسطوانات الجراموفون، دي في دي بلوراي، وكتب، بس انا طبعا ماليش في القرايه. مستلزمات للناس الكبيره في السن. طبعا فكره الثريفت ستور ان الناس بتتبرع بالحاجات اللي مش عايزاها للمكان، والفلوس اللي الناس بتشتري بيها بتروح مساعدات للجمعيات. طبعا من اول هنا الدلع يبتدي. مجات هتلاقي، كوبايات، كاسات هتلاقي، اطقم اكل صيني تقريبا، الاطقم الكلاسيك اللي بتحط في النيش وما بتخرجش غير كل 7000 سنه مره، سكاكين، حلل، كل حاجه كل حاجه. احلى حاجه في الموضوع ده ان انت ممكن تجهز حاجات ناقصاك من غير ما تدفع كتير، والحاجه ستيل كويسه ونظيفه، وفي حاجات ممكن تبقى جديده اصلا يعني. انا احمد من مصر ونقلت جديد لامريكا، ودي مون فيو على كل السوشيال ميديا بلاتفورمز، عباره عن وجهه نظري عن الحياه وتجاربي لاكل جديد واماكن وحاجات تانية كتير. لو الميني فلوج ده عجبكم يا ريت تعملوا فولو، لايك، وشير لاصحابكم. ستي سيف، مع السلامه.